سلام طعنا بلي كم يتعول زخبركم تملكتنا كاب تلفزيون تقرأين ساعة 6 فرعان زبلنا يوم زيناتات حزنا لكم قريبنا لنا زيناتات ساعتنا مرحنا أنا ديام كحسين مدام لكتكو عن قادمة سلامون هايلو حبيرناكم كنتزن حين أنا بتفلم زينا كنسكر بيرو ماين إنرجن تقرأي أبي بجت عمد كل تشحن أسر شوعتن 20 مليون متر كيوب ماي بمشات 600 مليون برأتاو نمركاب تلمو لعلي شمونتم 260 مليون برأتاو كم زرخب أفليتو بيرو ماين إنرجن تقرأي حلوفة فساد أما أسرح كل تشحن أسر شوعتن عمد أمرت أبعت تصحفة ماين فساسن كتماتات تقمقملو يرساليم قرمجهن تاختاتي لا تلا قرق زابير قدامو دما كمسب أواليد والله بيرو ماين إنرجن تقرأي صبصاب حلوفة فساد أما أسرح حلتشن عصر شوعتن عمد أمرت مس أبعت تصحفة ماين فساسن كتماتات تقرأي قمقمم مختل حرافي بيرو ماين إنرجن تقرأي آيت نوغس بيتو اتي قمقم أبعت تصحفة قلقالوت ماين فساسن كتماتات بمنصر شفان قرب ماين تحوي خفف المستمعين أقبت عماويلن ما أخذ قبر مخانا بريهم شفان المستمعين كتماتات كنعبي انتهينا نسرح زلنا أتاو السنتي استرخبت مستمعين أما علاقة توعل بفتحوي نكفاف الدلال أو كتماتات اسك 4 مليون توزخون أو قليو كأو حلفي مليون زقات منا زلو بثنت كم كنس انتهينا نسرح زلنا أبل خلتشن عصرت شوعاتن عمة مرت 20 مليون متر كيوب ماي بمشات 650 مليون برأتاو نمركاب تلمو كم زنبرز قلتم أب بيروماين إنرجن تقرأي أتحباباري دقاف خطتلن تكالات مستمعين آيت قبري يسزرم كوابي 650 مليون تلمح زنان يرنا سلازين أب شمونتا 263 مليون كوابي يتأكيو زلو أفتع عصوا زيت وزف زنورو تن ما قلقالتات أتوه جوراس لذي قلا مس محدار مس زملكتهم مدارة أكلات بمخان دسكس كيرهم توظف سلازق فلوه توسنت % العلك بالكيلو مالي إذا كمزيل النحلة عبر خلتشن 10 شوعات عمة مرت عقبت تجرجلتي ناب 800 وكبتصح تلمينير إزبالو أيت جبر يوسس انت هنا جن 400 راح كم زعوتي زعربهم سفيح مررس لازم يفتي حرتسب تي عقبت يلني الكام مصادق على المنتج حزو جبط أمتها حزي أو زي مدرخ تزراري نانينا سلز بجت حطرت نا خالط طاش متاصل لزنورنا مدرخ ببؤانو ينكايد نيرنا حزي جن مزملكتهم حلفتي مرداء بمفتار مدرخ فتيرنا لنا إذا مدرخ زي حشا فتاصمها أو كل تشحن 10 شمنتن كلنا إكسبكت نجبر تساتفتي كاب استفل عليها كتمات زموت أكلات بقدام عب ببكاوي أمزول أجمع ترأيهم زاد اليوم أتصل دقفنت أمتن كجبر لهم حاجتهم كان ورانا كم كتمنا ختم حازن كرت لنا أو أول حمل لا أو صوم الولاد تهز توصح ما يسفت حاويت ده يفت حاويتنا زين أي مسمار تجمع له ناي مرات تجمع له ناي صراحة تجمع كفت له زي جم جمنا معورين مبارش عاد نصار حزن لنا ما خنّي أرك كفته ما شارع علامات أن نتوم مقايم راح كاب underground water كابام بازتك محرسة إننا ننسى ساعة بلاس نكونستراكشناس نمستوس نكل نجار مالتيو سلازي مستناي زنبر جونوسايد كناتوين بزح عنوان زنبرات كلات ماين بزح حزنا يتحبرت السبزلو تتقلب ماينا تزلنا حزنا ما يشفان من يمكن نتصريق على المالتي مختل حلفي بيرو ماين إنرجن تقرأي آيت نوغس بيتو عب شفان قرب ماي فتحو خفف المستمعين أقبت عماويل زلت أجام نمفتح يسرح كم زلوين قلتم أب نايب علينا هفتن عقمنا كنمركز لنا أبياته مزاج جابيت وتوتو نعبين ناي قدم كدقفه قبر له زي ناي بوليس بشون قبر له دحري جنوسايداو كينات زتقارص نبهرسب كوناما زوهاب فولي بجت اب كلتشن 10 شمونتن عمت امرت داغم كم سجمره ممحدار وردا تحتاي عاديابو غليصو مسارات زي اب كلتشن 10 شمونتن عمت امرت 5 مليون بر فولي بجت نمصقان زعانو مسارات لمعات كوعل تلمي كم ستحازت حبيرلو شويت مولالم بزرزر حيزاتلا ببي عامتون بهرسب كناما زوهاب زنبرة فولي بجت دحري جونوسايدا كوينات تقاريصو كم زنبرن نزي سعبو بهرسب كناما حتو يلعلو كم زنبرون حلفي وردا تحتي آديابو آيتا قبر هيوت كيدو يقلتهم نزي حلفو كلتا 3 عمتات تطويل سلس أنحي كم بهر زرقوا منا زنبرة بجت نمتاي تطويلو نمتاي زين دقام زول حتى نيرو يوم زيون رتعو حتى
تبهر وكيلنا ببدرجة زلا مريحنتنا ونحتى تيصنيحهم كم وردان بهيرن استقارت أفولي بجت راقماي كجمر مزمل كوتم أكلات مردا أن تفترة كم زمت أزغلتو أيتا قبريوت نغرد تاشحن عسات شومنتن عامة مرت 5 مليون بر فولي بجت نبهير سبكونا ما كم استبجت يردوم قدم تورار بعمتو 4 مليون قرشي زدقوم اللو نيرو لو معمت 5 مليون دوغيم اللو خلال المنقسي مسارة وراحتها نايتي بهير نخوعل أنفتيونا لنا أم حداري طابع لملم أيتا علي دولي دحر 4 عامت نبهير سبكونا ما استوهاب فولي بجت بسنكي جونوسايد أو كينه زعانو مسارة المعات نمتقان تلمي كم زحازو يردوم طابع لملم سي مليون كسمة أسوكي أما قال لي سالي لشومك إتي نطابع لملم تباهيل استوهابنا فولي بجت 5 مليون نتخون إذ دما دحري 4 عام استوهابنا يم زخعة نتي أب مسارة المعات بصح أنوت أب مصقان أو يقدلهم أبزي بقدامنت كصقان اللوم إلنا زوسنا يم دمام تمرت بيت مستمعين طابعت عنان صرقان يوم نزل مفصام دما تلمحيزنا أبسرح نركب بعل حدار تيون أكسون بدمو ملكوعن كحلف كل مدايم الدلات توقينا مهلاوم محدار تاكة مافليتوم أجايش نبتا كتمان تمتو أبتكباب زلو تاريخا وحرقتات مسحباتن كوت دما تسويو تسفاز كاسبي كمسب أواليد والله بعال حدار تين أخصوم بدموق ملكوعن خبر مدلوات وجينا أجايش تسبة كمزلا بيت كريستيان رئيس أربارات وقدامات مريم تيون أخصوم فليتا أكيد سرح بيت كريستيان رئيس أربارات وقدامات مريم تيون أخصوم نور إدغود فامرها أمنتي نبتا تاريخاويتن كدستين كتما بسلام متيوم كخبرو تساوعي تقريبهم بزحات متيوم زتصلوا إلى صلاتهم زأرجل لبوتا يومه متيوم من خسالهم مدلواتنا ودينا أتناقينا أينا سلزي مسخاتكم جبأت صبغيو أوزي متيخم أي تشجروا أي تسقموا نشتى من صف جركا أو زبوت هذي جفعيو بزح سب زحزيو صوريو زبوت هذي زخابزي حلف بيت صحفة بهالن توريزم من كتما خصوم أي تجبر مرهن فتسوم برهان بعد حدارس إن خصوم من مخبار زموت وعجايش أبتا كتمات أنا حيتهم بمنوح أبت خباب زلو تاريخ وحد قطعتن مسحباتن كجوبنيو تساوي تقريبهم موزيم الله موزيم بيت كريستيانن موزيم ناي أركيولوجي موزيمن ماتيو نقصت سوا بيت منقستي بتاعمي زقرم مشتر زلو مس نقص سلمان تأساسيرو مس نايو على زنورو كبرتات تأساسيرو هذا كلام مكان مقابر النهماتي بتاعم زقرم كاب حد إيمان تسريوم كم يجرم كم تسرح تموزلو مكان مقابرات زياتم تيرا خمخد أقسم ريمال زكالي مثلا أنا ماتي ناي نقص بازين مكان مقابرني ناي نقص بازين تاريخ تاي مسليلو ماتيو خاص إنع خرداء زخل سبكن ديناي بتعم زقرماني بزحات ناي وزعتنياتات كن ماتيم ناي نقص بازين مجمر يعني صار ناي يمزلو لازم تم حرقتات بتعم بزحاتيم جود رخواتاتون نهي تم حاولت تقع عزم زموت الخواتاتي أو أون تقع عزم زي موتو تناي خصماويان زمان منقص مسركوا ملاخيعه قند ما زي تقع عز طرفو أو لو زياتهم تم حاولت تخصمس بعلنا سرحنا يم مخنا ملكتنا يماتي أولو كيد كان سمون مرأي بعال حدار تين بعلة سنبت بموعدو بزح كاشاك مسيوتو بهايلو تثبيت كمز جبرن بولك عون كل مدى مدلوات كمز توجنا نزحبرو كنتبا كتما خصوم عيت تكو هايلو أبا وهبا قلقالوت حسرتات كيه اللون مس قلقالوت وهاب تتكالات أب مرد دا كمز تبصحة قليزهم مست سب هفتي مس هوتيلات مس مجوزعرو أكلات مس كلهم زياتهم أو دحنا تنطعنون ون دمي تعيش مخون سلازلو مس واقع موسح تأثير زرعت حرس تراجع من صرصرله نزخنا تاسديون ملك عن متحزون مساعتهم بكوميتي بيلنا نقاس عسلنا مس محبر لمعات تخصمن كبابي أن زبهالو مسد سوا زلو متأثر مس نايد جزلو متأثراتهم كينا ياو مس بعل هدار إن تأثيرنا بركت ولا جاشنا وزختهم عسل زمت نزجاش هذي ما مس إيكونومينا تأثيرنا سلنا ريو بزح زولا سواتي مالت بزح زولا إيكونومي مقصاص يزهلو تنا إيكونومي مقصاص بعقاب ونمسحب مسبع على زي تأثيرنا نخرج لنا رحقات صبو خيدنا إلا عنا جمجمية زلنا سكاحو زلنا هناتات مالتي بمسارة استقامت أمام الزاني كمال عزي كالا بسرعن زي سرعن كيم مهار مستمهار فقاد زتوابن لعلي 5 كوليجات كمزاقدة بيرو تكنيكن مويان السراح عدل فترانة تقراي آفليتوم بمرهاو تسفاي قاربيو
ቢሮ ቴክኒክን ሞያን ስራሕ ዕድል ፈጠራን ትግራይ ንልዕሊ 50 ዘይመንግስታዊ ኮሌጃትን መሰልጠኒ ማእከላትን አጊዱም እቲ ቢሮ ኣብ ዝሓለፉ 2 ዓመታት ብሰብ ሞያ ብዝተገበረ መጽናዕትን ክትትልን መሰረት እቲ እገዳ ከም ዝተነበረ ምክትል ሓላፊ እቲ ቢሮ ኣይተዓለም አረጋዊ ገሊጾም ኣስታት 76 ዝኾና ኮሌጃት ነይረና ቅድምቲ ኮይናት ድሕሪኡ በቲ ዘነጸርናዮ ኣንፈት ናብ ስራሕ ዝኣተዋን ዘይኣተዋን ድማ ቸክ ንገብር ነርና ሶሞያታት ኣለውና ቶም ዘለውና ሶሞያታት ብሕድሕድ ክላስተር ተመዲቦም እናዘሩ በቲ ዘነጸርናዮ ኣንፈት ናብ ስራሕ ዝኣተዋ ዘይኣተዋ እናረጋገጽና እናገምገምና መጺና ኢና ስለዚ 2016 ናብ ስራሕ ዝኣተዋን ዘይኣተዋን ርኢና ግን ሽዑ 2016 ናብ ስራሕ ዝኣተዋን ዘይኣተዋን ዋላ መረጋገጽ እንተነበረና ምስቲ ዘጋጠመ ዕንወት ሃንደፍደፍ ኢልና ናብ ምዕጻው ናብ ካሊእ ኣተናን 52 ኢና ጠቕላላ የለዋን ወይ ድማ ናብቲ ስርዓት ኣተዋን ኢልና ውጽኢና ዘለና ካብተን 52 8 ናይ ምእጋድ ደረጃ እዩ እገዳ ዝተነበረለን ውልቀ ኮሌጃት ኮና ማእከላት መሰልጠኒ ዝተቐመጠለን ሕገ ደንቢ እንተኣማሊአን ብዝምልከቶም ኣካላት ተረጋጊጹ ስርሕን ክቐጽላ ከም ዝኽእላ ኣይተዓለም ሓቢሮም ይኹን እምበር ዋላ ሕዚ እውን ከምኡ ዘሎ ውሳነ ንወስን እምበር ሕዚ እውን መረዳእታ ኣለኒ እዩ ኣብ ስራሕ እየ ዘለኹ ናይ ሓበሬታ ጸገም ነይሩኒ ወይ ካሊእ ወድዓዊ ጸገም ነይሩኒ ኢሉ ዝመጽእ ዝኾነ ይኹን ትካል እንተሃልዩ ምርድዳእ ይከኣል እዩ ምስትኽኻል እውን ይከኣል እዩ ማለት እዩ تقليلا نسرح زي اللوانيو تقليلا حاسس الكون زي ركا زتسأنا إني هوا مالتي بسرعة أنت وصلنا مجمريا لطيفنايو أو استفلا لي محورة وميديا لطيفنايو استوصلنا كليات تجاجيهم يهم مردات ثانية نأيو توسخي نفتوح حدش سرعة تمرتي وين حدش سلطنة فقدنا زي محدثنا ون وعنا جيجا ايو ريبورتنا واخم زي مقراونا ون جيجا ايو ناوزوا نقرب نيرنا ناوردا نقرب نيرنا إلن يتعريلنا إلن زمصا الله وسناتين زين كما عراريلن غيرنا ኣብ ዘበነ ትምህርቲ 2018 ዓመተ ምህረት ልዕሊ 30,000 ተምሃሮ ብመደበኛ ንልዕሊ 200,000 ሓጸርቲ ስልጠናታት ንምሃብ ኣብ ምንቅስቓስ ከም ዝርከብን መብዛሕትአን ናይ መንግስትን ገበርቲ ሰናይ ኮሌጃትን ኣብ ምምዝጋብ ከም ዝርከባ ኣይተዓለም አረጋዊ ኣብሪሆም ብዘይካተን ኣብ ትሕቲ ወረርቲ ዘለዋ ምዕራብ ዘለዋ 3 ኮሌጃት ኣለዋና كم أون في وسن زلوا خمن اللماطة إيروب دوهان زي أتنون بمولع عقمن يسرح الله الكاي توسدن تعنوت أو كل زلوا أنا ونزلوا كم زلوا شركة ترداري ناورينا مستن مرارحة كلجات زرزرتي نايك بلا سرعتنا هم يكون اللوزول ترداري ناينا سلازيتي 30,000 بمدبنيا هنقبل لنا زلنا تقصر زقدمنا يكونن مالت انت ايو تي سورس ويد ما مبقس نحزنه تقصرنا تناي بيرو تمرت مردات ايو فيزان ستيفنن بحالو زيغاتات انجليز 1.3 مليون برز قمتنا وتحكمنا نمباتاوي هوسبيتال فر سماعتات حوزين كم زحاجزو تقاليصو تسعيد الدسا فيزانن ستيفنن استبحالو زيغاتات انجليز بسنكيو كينات قدات نزبوصحو فرسماعتات مباعتاو هوسبيتال حوزين ناو تطعنا حاجزهم حفشاو مطبحت سبيشالست ات مباعتاو هوسبيتال دكتور عقباي حاجوز ات حاجز نسرحو ماسلطو زغبر مخاني يغلصم سرحتنياون دس يلول خسرح قابل غور نغرات حاده اقروت ملؤ مغباري سلازي كم سرحتنياون كم ميديكال دايركتورون زوم عينت طياقيتات كيطيقو بتعامي يلحجزنا مالتي حدا نتبي 3 مليون برز واغونا وتطعنا كم زخونه نتحاجز وكلم زهابو ايتولد ياسقدم يردم طلع 17 كمبيوتر بلاس كيمستري ماشين بلاس اونكاش لايك فور 420 اكابي طلع لو حدا 4 مليون اكابي حجز يرنا لنا وزي باسم ليزانا ستيفن اور بناتات مصاوعه دستا ايثيوبيا لاو المصوع خلاص اسمه مساتم زم سبات اتحاجز بمطنو صقمت هوسبيتال كم زقالل اكاير سرح فرسماعتات مباعتا هوسبيتال حوزين اسملاش تخلا هيمانت يغلصم الهوسبيتال
معرفي سراويت كوين يصنيحو زنبره ماتريال كلون لعلي 4 كذا بالهليكوبتر مثل تي في تي تفعينو نيرترا خيديو كاون دحار بادن هاليذو هوسبيتال كوستيرنا انا اتينايو او ذحدي اولموست ناو دحنا بهال درجه احنا نزلنا قديمو 7 كمبيوتر حذون 10 كمبيوتر 27 كمبيوتر امطيهم لنا لو نقطالي عبيت ماشينات ناي مطبحتن ناي كالت غلغلتات زهو ابلانو ملوم قدم ساعه نهاونا ام زخد زلو كنتيبا كتما حوزين ايرا هيلا مريم صقم هوسبيتال ام مفتاح تكالات جبر سنات اجام كفصم صويعم صبق صرح حساب اب بعل هفتي تولد عدي زغونه كن اسرناي ولا يسقدمن محازتون سعيو كمزي زله اب ناي حبرسه غلغال زو تكالات حاجز كغبر كن صاوعتنا نقرب ኤጀንሲ ሕብረት ስራሕን ልምዓት ዕዳጋን ትግራይ ምስ ኢንስቲትዩት ልምዓት ኢንተርፕረነርሺፕ ኢትዮጵያ ጨንፈር ትግራይ በመዃን ኣብ ምህዞን ስራሕ ፈጠራን ማሕበራት ተዲቡ ንሰራተኛታት ትካል ስልጠና ሂቡ ኃይለስላሴ ገብረሚካኤል ስልጠና ተኸታቲሉ ሰብሰብ ኣዋዲድሎ أجنس حبرت سرحن لمعات عداقان تقرأي أب سرح فتران قطواو من نقحن تودا داراينة نمفتار زعل مسلطنا نسرح تنياتات تتكاليبهم حلافة إجنسي آيتا قبر مدن حاقوس أب سومن زخبر زلو علم لغاك أنا انتربرونرشيب سرح تنياتات تتكال عقم بمعباين محبرات عمد قافن وتسيتاو سرح كسرحن إجنسي مس إنستيتيت لمعات انتربرونرشيب إتيوبيا جنفر تقرأي بمتحبار اتسلطنا كم استدالو يقلتم أجنس حبرت سرح محور لمعات عداقان أو إيكونومي أو سرح فترة أو بيزنس أو توادراينت أو ناس عداقان أو كونسرن كوميونيتي زحسب تكال سلازخونه ناي انتربرنورشيب استفلي حساب علامات معوات أو بيزنس أو قلقلت أو نقدي أو منقص أو قلقالت وانتي ترفه ننقرات بستفلي يملكعو أو معوات مسرحن ناي تباب ساينسن تبابن مريحنة بمهاب لو تزمز خيدة سرار حي ازي حبر سرح محبراتنا يونيناتنا اون بيزنس نطفايه سلازي سلازخونه مس انتربرنورشيب ديفلوبمنت انستيتيوت ريجنال اوفيس ناي تግራይ حابيرنا زمدرخ زي زبعل زي بحبار كنخبرو بقصالون كمزي امزولو مسل سرحتي حابيرنا خنسرح اب زوريا سلطنا بقصالي ناي بابليك انتربرنورشيب نسرحتنيانا مغلغلاينت وصيتاونت توادراراينت ካልኦት ጽንሰ ሐሳባት አጥዩ ውጽኢት ከምጽ ብዘግብር ኩነታት ስታንዳርድ ዝሓለው ስልጠና ክንህብ ፕላን ሒድና ኣብ ከይዲ ምንቅስቃስ ኣለና መተሓበሪ ኢንስቲትዩት ልምዓት ኢንተርፕረነርሺፕ ኢትዮጵያ ጨንፈር ትግራይ ዳግማዊ ዮሐንስ ብሓባር ንህነጽ ብዝብል መሪ ሓሳብ ብደረጃ ዓለም ንመበል 18 ግዜ ብደረጃ ሃገር ድማ ንመበል 9 ግዜ ዝኽበር ዘሎ ቅነ ዓለም ለኸ ኢንተርፕረነርሺፕ እቲ ስልጠና ማሕበራትን ፈጠርቲ ስራሕን ንምድጋፍ ዝዓለመ እዩ ይብሉም እዚ በዓል እዚ ክኽበር ተሎ ዋና ዓላምኡ ብሓባር ንህንጽ ዝብል መሪሕ ቃል ሒዙ እዩ ዝኽበር ዘሎ زبعل أو علمنا لألخلتم يتزخونو نعلمنا هجرات بتمساسل ملكو يخبروا يوم تابعل ولا حنت سومن تخونن بر ورح ملو ورح دار بفرنج قصاصرا تفلاليو نطفتات بمكياد زخبر بعليو سو ناي زبعل كبابرا حدا اكال زخونه مزي ايجنسي بحبار كوينا خنسرح محبر سب كتقملو زخل عنفتات زرئي حصير صحف قريب ولو بي دي اي مالتيو او عمق زبلمي تاتغيرولو نايتمو ييت طقلالا حساب كا بزحات حبيرنا كسرحنا زخل نجار كم زلمو نقصالي بعمقات كنسرح كنمايت كم زلنا زرئي نيرو سرحتنياتات ايجنس حبر سرح محبرن لمعت عداغان تግራይ بقدوم تسلطنا ام محبراتن سرحتنياتات زلو ጠንካራ ጎድንታት ام دغافن ጸገማት ድማ ام مفتحن زحግዝ كم ዝኾነ ገሊጾም زل سرحتኛ ተአኪብና ያው አፍቲ ሕብረ ስራሕ ማሕበር ዘሎ ረውሓታትን አፍቲ ዘሎ ጸገማትን مفتح ዘን ማሕበራት ድማ ናይ ስራሕ ዕድል ፈጠራ ዝገብሮ ዘለዋ አስተዋጽኦ ያው እሱ ለሐሸን ለወለጸን ስራሕትን ምቅጻል ተረዲና ኢና ቀጻላይ ዘሎ ጸገማትን ሓይርና ንፈትሐሉ መንገዲ እዩ ለዚ ስልጠና ጽቡቅ ስልጠና እዩ ነይሩ ዓለም ለኸ ኢንተርፕረነርሺፕ ምክንያት ምግባር ኤጀንሲ ሕብረ ስራሕ ማሕበር ስልጠናታት ይሄብ ማዓት ዓቅምታት ናይ ምዕበይ ኩነታት ንሕብረ ስራሕ ማሕበር ይሄብ ስለዚ ንዑ መልኪቱ ዘሎ ናይ ሕብረ ስራሕ ማሕበር ምንቅስቃስ ኣመልኪቱ እዩ ስልጠና ተባሂቡ ስለዚ ጽቡቅ ስልጠና ነይሩ ኣብ ትግራይ ልዕሊ 7000 ሰራሕተኛታት ኣብ ሕብረ ስራሕ ማሕበራት ተሓቂፉ ኣብ መስራሕ ከም ዝርከብ ኣብቲ መድረክ ተሓቢሩ እዩ ካብ ወጻኢ ሱዳን ብሰንኪ ኩናት ኣብ ሓደጋ ጥሜ ዘሎ ህዝቢ ዳርፉር ህጹጽ ሰብኣዊ ሓገዝ ንክረክብ ኣብ ምጉዓዝ ረድኤት ዝኾነ ዓይነት ምትዕንቃፍ ከየጋጥም ውድብ ሕብራት ሃገራት ኣተሓሳሲቦም
ንጸብጻብ ገር እግዚአብሔር ኃይሉ ያስበርሀ ከምሰብ ካርበናይ safe passage for civilians to get out and for our convoys and aid to get in. ኣብ ከቢድ ሓደጋ ጥሜት ዝወደቀ ህዝቢ ዳርፉር ህጹጽ ሰብኣዊ ሓገዝን ክበጽሖ ምስ ክልቲኦም ተዋጋእቲ ሓይልታት ሱዳን ዘተ ከመ ዘካየዱ መተሓባበሪ ሰብኣዊ ሓገዝ ውድብ ሕቡራት ሃገራት ቶም ፍሌቸር ኣብርሆም ብሰንኪ ኩናት ሕድሕድ ኣብ ዝተፈላለዩ ግዝኣታት ሱዳን ንከቢድ ጥሜት ምስ ዝተቃልዑ ወገናትን ትካላት ሰብኣዊ ሓገዝን ዘተ ከመ ዘካየዱ ዝገለጹ እቶም ሓላፊ ኣባል ሃገራት ኣብ ምድሓን ህይወት ሱዳናውያን ወሳናይ ስጉምቲ ክወስዳ ኣተሓሳሲቦም ምስ ወታደራዊ ሓላፊ ሰራዊት ሱዳን ጀነራል አልቡርሃን ብኣካል ረኻብ ሰብኣዊ ሓገዝ ናብ ዘድልዮም ወገናት ህጹጽ ረድኤት ክባጻሕ ኣብ ስምምዕነት ምብጽሖም ዝሓበሩ ፍሌቸር ምስ ተወካሊ ዕጡቕ ህጹጽ ወሃቢ ድጋፍ ብምርኻብ እውን ጭቕጭቕ ዝተመልኦ ዘተ ምክያዶም ኣብሪሆም ብወገን መንግስቲ ሱዳን ሰራሕተኛታት ሰብኣዊ ሓገዝ ኣብቲ ሃገር ኣትዮም ንምስራሕ ዝኽእሎም ሕጋዊ ስራሕቲ ንምውዳእ ድልውነት ከም ዝተዓዘቡ ዝሓበሩ እቶም ሓላፊ ኣብ ከተማ አልፋሽርን ከባቢውን ብጥሜትን ዝሳቀዩ ወገናት ህጹጽ ስራሕቲ ህይወት ኣድሕን ከም ዘድሊ ጠቂሶም which is now the epicenter of human suffering. ጥሜት ኣብ ኩሉ ከባቢታት ሱዳን እዩ ዘሎ ግዝኣት ዳርፉር ግን ብዓለም ደረጃ ማእኸል ስቃይ ደቂ ሰባት ኮይና ኣላ ዝበሉ ፍሌቸር ካብ አልፋሽር ናብ ከተማ ጠዊላ ዝተመዛበሉ ሰባት በአካል ከም ዘዘራረቡ ይገልጹ ኣብ ከተማ አልፋሽር ዝበጽሐ ገበን ንምጽራይ ሰራሕተኛታት ውድብ ሕቡራት ሃገራት ኣብቲ ቦታ ተረኺቦም እኹል መረዳእታ ከም ዝኣከቡ ዘብርሁ መተሓባበሪ ሰብኣዊ ሓገዝ ውድብ ሕቡራት ሃገራት ቶም ፍሌቸር ቀረብ ሰብኣዊ ሓገዝ ምስ ዝኾነ ብሄርን ፖለቲካን ዘይጣበቕ ሰብኣውነት ምዃኑ ምግላጾም ኣፍሪካን ዊስሩም ጸብጺቡ unlimited access, unhindered access everywhere that we need it. ባይቶ ጸጥታ ሕቡራት ሃገራት ፕሬዝዳንት አሜሪካ ዶናልድ ትራምፕ ዘውጽዎ ውጥን ጋዛ ድጋፎም ገሊጾም ትራምፕ ዘቕረብዎ ንድፈ ሓሳብ ውሳነ እንግሊዝ ፈረንሳይ ሶማሊያ ሓዊሱ 13 ሃገራት ድጋፍ ዝረኸበ ኮይኑ ሩስያን ቻይናን ግን ድምጽ ካብ መሃብ ተቆጢበን ፕሬዝዳንት አሜሪካ ዶናልድ ትራምፕ ከም ዝገለጽዎ መምስራት ዓለማዊ ሓይሊ ምርግጋእ ISF ሓደ ካብቶም ኣብቲ ውጥን ዝሰፈረ ኮይኑ ብዙሓት ሃገራት ኣበርክቶ ክገብራ ምዃነን ሓቢሮም ዋና ጸሓፊ ሕቡራት ሃገራት አንቶኒዮ ጉተሬዝ ነትውጥን ምቕባል ተኹስ ደው ምባል ኣገዳሲ ስጉምቲ ምዃኑ ድማ ገሊጾም ኣምባሳደር ኣሜሪካ ብሕቡራት ሃገራት ማይክ ዋልዝ ንቤት ምኽሪ ጸጥታ ኣብ ዝሃቦ መግለጺ ዓለም ለኻዊ ሓይሊ ምርግጋእ ISF ውሕስነት ነቲ ከባቢ ምርግጋጽ ምውጋድ ወታደራት ጋዛን ድሕንነት ሲቪላት ፊሊስጢማውያን ምርግጋዕን ዕማም ከም ዘለዎ ድማ ሓቢሮም ከም ጸብጻብ ትዕግስት ሓዱሽ زخبركم تملكتنا زينات تلفزيون تግራይ حزون نعاصلهم ካብዚ ምሳዕ ድማ زينات سپورت ሰዓት ተኸታተልና ክንምለስ طعنا بلي تملكتنا دحندو صنيحكم زينات سبورت ساعت حيزركم قربه فلما بحبريتات وشت عدي اب شامبيونا بشكليتا افريكا تلمنا ميدالان ممصايلوم اسلطنتي بشكليتا نز غلصو اسلطاني محري دورن كمون تخسته طلهوننيم ات شامبيوناون صباح كجمريو حبن كحساي ካብ ሕዳር 11 ክሳብ 14 2018 ዓመተ ምህረት ኣብ ኬንያ ኣብ ዝካየድ ሻምፒዮና ብሽክሌታ ኣፍሪካ ኢትዮጵያ ዝውክሉ ብሽክሌተኛታት ኣብ ከተማ መቐለ ዘይተማልአ ምድላው ክገብሩ ጸኒሖም እዮም። እቶም ኣባላት ውጽኢት ኣብ ዘመዝግብሎም ዕላማ ገይሮም ከም ዝሰርሑ ኣሰልጣን ደቂ ተባዕትዮ ሃገራዊት ጋንታ ብሽክሌታ ኢትዮጵያ መሓሪ ዱሪ ገሊጾም። ያው ኢትዮጵያ ብሔራዊ ቡድን ብሽክሌታ ሳይት ኣብ ሩዋንዳ ዝግበር ፍላይ ኣብ ከዋለ ዝግበር ከባቢ ሞምባሳ ተባማርቲ አው ዝግበር የአፍሪካ ሻምፒዮን አለ የአፍሪካ ሻምፒዮን ድማ ከም ብሔራዊ ቡድን ኣብ ዝግጅትና ንገብራለን አይና በተወሰነ መልኩ ስለዚህ አልፈጅላንዶ ብሎለናና ዝግጅትና እውን በኤሊት ቢጂነር በአንደር 23 በሁለት ጾታ ማለት ዝግጅት ሊያናለን አይና
ስለዚህ ዝግጅት እውን ኣብቲ ሪዛልት ነምፃሉ መንገዲ ንምፅዓር እቲ ዋና ታርጌት ናሒና ያለና ስለዚህ ኣብኡ ማደልያ ከነምፅና ኢልና ስለንሰርሕ ኣለና በዚ ዝግጅት እውን ንሰርሕ ኣለና ኢና ማለት እዩ ሕፅረት ምድላው ግዘን ምውሓድ ቁፅሪ ተሳተፍቲ ተቐዳደምቲ ብሽክሌታን ቀንዲ ፀገም እዩ ዝበለ ኣሰልጣን ደቂ ኣንስትዮ ሃገራዊት ጋንታ ተኸስተ ጥላሁን ኣብ ዝሳተፍሎም ውድድራት ሜዳልያታት ከም ዘምፅኡ ግና ይኣምን ማለት ወርቂ ነምፅና ኢልና ይሓስብ ኣነ ፅቡቕ ሪዛልት ነምፅና ብዙሕ ዝሰኻኽፍ ነገር የብልና ትወርቂ እውን ሎሚድና ኢና ያው ወርቂ ነምፅና ነምፀሉ ወርቂ ውስን ኢቨንት ክኾን ይኽእል እዩ ምስቲ ዘሎ ሕፅረትና ምድላውና ናይ ስኳድ ምፅባብ ማለት እዩ ትተዋሂቡና ለሎ ሕዚ እቶም 4 ወዳት ኢሊት ሕዚ ምስ 12 ሰብ ናይ ሓደ ሃገራዊ ጋንታ እዮም ክሳተፉ ማለት እዩ ስለዚ በዓል ተፅዕኖ እኒኦ ማለት እዩና ኣብ ሩዋንዳ ኣብ ዝተሳለጠ ሻምፒዮና ብሉፅ ውፅኢት ዘመዝገቡ ጉጅለ ልኡኽ ኣፍልጦን መበረታትዕ ናይ ተገብረን ዝበለ ኣሰልጣን ተኸስተም እዚ ከይፀለዎም ኣብ ኬንያ ዝበለፀ ውፅኢት ንምዝጋብ ትልሞም ምዃኑ የብረር እቲ ናይ ዓለም ሻምፒዮና ያው ፅቡቅ ውፅኢት ተመዝጊቡ እንዲ ግን ንዕኡ ነቲ ተመዝገበ ውፅኢት ዝኸውን ኣፍልጦ ገለግ እውን ስለለይተዋሃበ ዜር በቲ ዝነበረ ሓቦን በቲ ዝግጅትና ናብኡ ነብል እምበር ተፈልየ ነገር ዝገበርናዮ ነገር የለን ኮይኑ ግን እቲ ሃገር ዝገበሮ ኣስተዋፅኦ የለን እቲ ክልል ዝገበሮ ኣስተዋፅኦ የለን ነቲ ፅቡቅ ውፅኢት እውንስ ፅቡቅ ውፅኢት መውፅኢ ተንኪው ዝበለ ክሳዕለ የለ ነቲ ውፅኢት ይፀልዎ እዩ ማለት ኣይኮነን ግን እንደገና ግቡእ ነይሩ እንደ ክልቲኦም ፌደሬሽን የስተማቐርዎን መስለኒ ዜር ግን ንሕና ክንዝከኣል ብግልና ያው እቲ ብሄራዊ ቡድን ነስርሕ ኣለና ምንም ከይትማልአልና ኣብቲ 30 ሃገራት ኣፍሪካ ዝሳተፋሉ ውድድር ኢትዮጵያ ብ10 ተቐዳደምቲ ብሽክሌታ እንትውከል እቲ ውድድር ሓሙስ ክጅምር እዩ اسمي راهي تمني بحال تودادرت بسكليتة كمسفن هزدما بأفريقيا شامبيون نمشات هاجر كينا زكايد الدر نزق جايركا اسمي سنة قرما يبال تعدادمت بشكليتا خمس فين برتبت نجرانجية قاوة حزرك ولما ناب كينيا نا أفريقيا شامبين زوجي تمدراو يركب قدمي عالم شامبيون أجن ياو سلطانة متيني لحد وحاول رواندا تصنيحية بكلاي بزغور لي دقاف ያው ምንም ብለ ምንም ምትጓደ ኸይዳ ና አውላ حريف حمزنا መጀመሪያ ውድድርና ወርልድ ቻምፒዮን ተሳትፈናል حريف ውጽኢት ኢለ ለሐሰብ ያው ከዝላው ዝና ኬንያ ልግበር በደንብ እዚ አንዘጋጀላና እና حريف ውጤት ነምጽና ለሐሰብ ቻምፒዮን ና ሩዋንዳ በጣም حريفين يرو حريف ዝኾነ ምልዓዓል ይፈጥርና እናቱም ተጫወት ለኻባና በመሆንም حريف ዝኾነ እናስተዋጽኦ አለው በሞራል ከተሰርሕና ሁሉ ነገር ተሰሪሕካ ከም ንብጽሕ ዘርኢ ነገር እዩ مجمرة ينيرو حمزنا مجمرة حرفيو بسرور لبطاقة حمز تغير لي فلات وصيتي ماتينا زنا رواندا او بتاع حرف وصيتيو ያው በወልቀይላ አምዚና መጀመሪያ መሆኑ حرف ተሳትፊ አዝ ያው አዚ አድحنا نسرح لنا አይና ያው ካዝና ሩዋንዳ ነርስ ለሐሸው ውጽኢትና ምጽና ይል ሐስ
ነገር ካዊ በቃ ከአፍሪካ ሻምፒዮን ስልጣን አለ ካዊዩ ዝኾነ ነገር ታሊላ አፍሪካ ሻምፒዮን ዘሎ ሪዛልት ለሐዛምና አፍሪካ ሻምፒዮን ካዊ ምሎስድና እዚ አፍሪካ ሻምፒዮን ንኩሉ ካዊ በቃ ሁሉ ነገር በጽና አፍሪካ ሻምፒዮን ወሳኔ ያው አነ አፍሪካ ሻምፒዮን ጌድካ ኣብ ኬንያ ማለት ሓሪፍ ዝኾነ ጨዋታ ሒዘ ደረጃን መሓዝ ምስና የዜር ሓገዝ ደንቢ ናስራሕ ኺርከብ زهوركم تملكتنا نزوم كنكتاتلهم صنحنا لؤخات هاجرويت غانتا إثيوبيا حيزا هاجرويت غانتا إثيوبيا أب كينيا مومباسا نتساتفو شامبيونا بشكليتا أفريكا أتيالا توددر دما تاي مسل زبل كاب صباح جميرنا ناوخم كنقروينا تملكتنا زينات سبورت ساعات نزيم زمسلو يا ريت غور እግዚአብሔር دما مستم زينات تحويركم صنح مسترفو مدلواتنا سناي غزنات منخو ناب مسارحتي ادم مرسل يمسجن ياريد خبركم تملكتنا نساعات زحزنا يوم زينات تبزينا كنزازم نمكتالكم كابل بينا نمسكن ببزل لهم سنة معد خونركم تمنينا سنة